طبعا في البرد ده اكيد مش احنا اللي هننزل الميه، بس بيقولوا ان العربيه اللي ورانا دي بتنزل الميه، فهنختبر بقى الكلام ده، تشوف العربيه دي فعلا بتعوم ولا ده اشاعات. لو ما كنتش شفت بعيني ما كنتش هصدق. اليانج وانج اليو 8 بتعوم. بي واي دي بتفرض عضلاتها بالعربيه دي، اللي هو انا بعمل عربيات سريعه ومتطوره وصحراء وكمان بتعوم. العربيه دي فيها نظام اسمه ايمرجنسي فلوتنج مود، بيشتغل اوتوماتيك اول ما العربيه تحس ان مستوى الميه بقى عالي، فموتور الاحتراق الداخلي بيقفل عشان دي عربيه هايبريد، سسبنشن بيعلى الى اعلى درجه ممكنه، الازاز برضو بيقفل والبانوراما بتفتح عشان ده يبقى المنفذ بتاعك لو لا قدر الله في خطر بالعربيه بتبدا العوم. الدريكسيون بيبقى شغال وبتقدر تتحكم في اتجاه العربيه يمين وشمال عادي جدا. انا شفتها بعيني بس قلت لا لازم اجرب، دلوقتي هركب انا بقى ايه ونشوف. بصوا يا جماعه احنا فين، ابداع والله. العربيه ممكن تفضل كده نص ساعه على الاقل، بيقول لك يعني ممكن تفضل نص ساعه كده ما عندهاش اي مشكله. اقصى سرعه تقدر توصل لها هي 3 كيلومتر في الساعه، والعربيه تقدر تقعد في الميه لحد نص ساعه كامله. وهدف الاوبشن ده هو اكيد مش العوم بس، لو الشوارع اتغرقت ميه على اخر منظر بنشوفه كتير تبقى العربيه جاهزه. بصوا تحس العربيه نازله من الغساله. يا نهار ابيض. We had a good swim, yes. Best swim? Best swim. Thank you. Enjoy. Yeah, we enjoyed for sure. فمن غير ما اطول عليك قول طول يا بص فصيف، دلوقتي بي واي دي عملت لنا عربيه بتعوم، فهل تفتكروا قريب هنشوف عربيه بتطير؟ اظن دلوقتي مفيش مستحيل.